معاشر المسلمين رحمكم الله الجمعة حج الفقراء والمساكين فعيد المؤمنين الخطبة تقوم مقام ركعتين من الفرم إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحدك ومن تكلم فقد لغى من فلا يجمع له قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك المسجد والإمام يخطب فقد لغوت استمعوا يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين والمؤمنين أجمعين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله